السلام عليكم. انا عملت فلاتر كلاينت لاولاما، عايز اقول لكم التطبيق شغال ازاي ومبني ازاي، وكمان الكود موجود على جيت هاب. تقدروا تنزلوه وتتعلموا منه وتعدلوه فيه كمان. دي الابلكيشن. هنا عندي المودلز، اختار الموديل اللي انا عايزه. وهنا المحادثات انا مسميها سيشنز. ده الهيستوري بتاعي، عندي المحادثات هنا كلها. دي محادثه فاضيه، ودي المحادثه عندي. بيكتب لي هنا اسم الموديل اللي انا اتكلمت معاه ورد عليا ازاي. ودي البرومبت بتاعتي انا. اقدر اعمل كوبي للبرومبت او للريسبونس، وهنا بكتب المسج او البرومبت بتاعتي. بختار السيشن اللي انا عايزه. اقدر كمان ان انا ارينيم السيشن، واقدر كمان اعمل له ديليت. وعندي هنا السيتنجز. ممكن كمان ابص على ريموت اولاما سيرفر، يعني اعدل هنا في اليو ار ال ويجيب لي المودلز الموجوده جواه. ممكن كمان في نفس المحادثه اختار اكتر من موديل زي موجود هنا. ده اسم الموديل وراد بتاعه، وغيرت هنا الموديل وراد بتاع الموديل. تعالى كده نجرب. نختار فيرست وهقول له هاي، انا هنا بتعامل مع كوين. ده كان رد الموديل بتاعي. ممكن اختار موديل تاني واقول له نفس الكلام، وهنا يوريك الفرق في الرد بين كل موديل والتاني. يعني بصت على ويزرد مثلا، ده من اغرب الموديلز اللي كنت بتعامل معاهم. لو قلت له هاي هنا، يعني رد غريب. عمل ايه مش عارف. تعالى نقول له هاي تاني. رد ملوش دعوة بالواقع ولا بالمنطق. رد عجيب جدا. الخلاصة عايز اقول لك ان انت ممكن تشوف اكتر من موديل تديهم نفس البرومبت عشان تشوف ريسبونس، وتقرر بعد كده الموديل المناسب اللي انت تتعامل معاه حسب التوبيك او حسب الابلكيشن بتاعتك. وهنا الهيلب بتاعي. الابلكيشن دي يا جماعه انا حطيتها على اب ستور، لكن لسه بيعملوا لها ابروف، وان شاء الله لما تطلع للنور اعمل اناونس للابلكيشن، وكمان هطلع منها نسخه ويندوز ولينكس ان شاء الله. طيب معمول ازاي بقى الابلكيشن دي؟ كلاي اوت انا مقسمه ازاي. انا عندي الهوم فيو، دي البيج الرئيسيه بتاعتي او الهوم بيج يعني لو عايز تسميها. وعندي ويدجتس بنادي عليها من الهوم فيو. عندي هنا السايد بار ويدجت، وجواها في المودلز ويدجت الصغيره دي، مسؤوله عن انها تجيب المودلز تحملها عندي. والمفروض ان انا ازود كمان سيشن ويدجتس اللي هي دي. وعندي هنا الويدجت دي انا مسميها تشات هيستوري ويدجت. وعندي ويدجت هنا مسميها المسج انبوت ويدجت. فوق خالص هنا دي الاب تايتل ويدجت، عشان اقدر اعدل في كل ويدجت على حده وترفلكت على الهوم فيو. يبقى زي ما قلنا عندي هنا المودلز ويدجت، وعندي هنا السايد بار اللي واخد كل الكلام ده، وعندي هنا تشات هيستوري اللي هي الويدجت دي، وعندي هنا الاب تايتل، وعندي هنا المسج انبوت ويدجت. تعالوا بقى نبص على الكود عندنا. ده البروجكت بتاعي، كنت مسميه جو اولاما، وبعد كده سميته اولاما اول حرف الاي، وبعد كده ابل رفضته فسميته في الاخر رياكتور اي اي، وربنا يصلح حالهم كده ويقبلوه. المهم عندي الفلاتر كود هنا مقسمه لمودلز، سيرفيسز، وعندي هنا الفيو مودلز، وعندي هنا الفيوز، وعندي هنا الويدجتس. هنا الداتابيس سيرفيس، هنا الاولاما سيرفيسز. بجيب الافيلبل مودلز مثلا generate response، chat response. وهنا البروفايدر بتاعي بتاع اولاما سيرفيس. وهنا كل interactions من الابلكيشن. هنا لو عايز add new session مثلا، وهنا rename session، delete session، وهكذا. وهنا عندي البروفايدرز الموجودين اللي عن طريقها الابلكيشن بتقدر تابديت الستيت وتواتش الستيت. هنا الفيوز، الهيلب، الهوم، المين مش بستخدمها، السيتنجز. وعندي هنا الاب كولرز. هنا مجمع الكالرز الموجودين عندي عشان استخدمها جوه الاب بتاعتي. ودي احتياطي الكومبلمنت كالرز عشان برضو اقدر استخدمها. وهنا المين موجود عندي.
وعندي هنا الهوم فيو. الابلكيشن ان شاء الله هتكون موجوده على الاب ستور، وهتكون منها نسخه ويندوز ولينكس، وان شاء الله هعلن عنهم قريب. ارجو التور السريع ده للابلكيشن يكون عجبكم. اشوفكم الفيديو القادم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.